الفلاحين، الفلح يعني الناس اللي بتفلح الأرض. كلمة فلاح مشتقة من كلمة يفلح وأصلها فلح، وفلح معناها نجح، أو زي ما بيقول المعجم ظفر بما يريد، فاز. هو إنسان للمعلومية وبيزرع البذرة وبيصفر بما يريد وبتطلع الثمرة. الأكل أساس الحياة، بس كتير الكلمة بتستخدم استخدام سلبي، وده ليه أسباب كتير. قناة برتقان، بنجيب المفيد. الموضوع بدأ قريب حوالي 10,000 سنة وشوية، لما جماعات من الرحالة قرروا يسكنوا جنب النهر علشان يشربوا هما وحيواناتهم، واكتشفوا ان بذور الثمرات اللي موجودة في المكان دي لما بيدفنوها في الأرض وبتتروي من النهر ده بتطلع تاني من جديد. وبالتجريب والممارسة اكتشفوا الزراعة وتعلمها منهم باقي البشر، وابتدوا يطوروا فيها أكتر ويستخدموا التكنولوجيا زي السواقي اللي بتروي أراضي أبعد من شط النهر، والكيران اللي بتلف السواقي دي بدل ما الاعتماد كله على العضلات. وما بقوش محتاجين يشوفوا مكان جديد فيه مياه واكل، وقعدوا وبلطوا وعملوا كنت او مصر. ولان مصر موقعها الجغرافي جايب لها المشاكل، فما كانتش بتخلص من اي حد ربنا مديله شويه صحه. يعني مثلا الانجليز كانوا عاوزين يحتلوا الهند فاحتلوا مصر علشان يامنوا الطريق للهند، وفرنساويين عاوزين يعلموا على الانجليز فيحتلوا مصر علشان يمهد لهم الطريق للهند، ومماليك وعثمانيين وهكسوس وسودانيين ملوا فيصل وسوريين ملوا اكتوبر والعاشر. مصر طول عمرها جاذبه للاستعمار، وكان دايما اهل البلد على وضعهم يصحوا الفجر يزرعوا ارضهم ويبيعوا تجارتهم لحد المغرب لما الدنيا تضلم، ويروحوا يناموا على امل ان بكره يحلها حلال. وطبعا لكل محتل حاشيته، والحاشيه دي من اهل البلد فلوس وحياه مختلفه عن حياه عامه الشعب، ويروح محتل ويجي محتل والحاشيات تتغير بس الستايل واحد. والفلوس والحياه بتجيب اجيال متعلمين كويس بيقلدوا المحتل وبيستعاروا من العادات البدائيه للفلاحين، والعكس صحيح، بيتمسك الفلاحين بعادات بدائيه زي ما اي بلد محتل بتحاول تحافظ على ثقافتها وتراثها من الضياع وسط هويه المحتل. زي ما شمال افريقيا كان تقريبا هويته اتغيرت بسبب الاحتلال الفرنسي، بقول تقريبا علشان محدش يزعل. وزي برضو ما احنا في مصر هويتنا اتغيرت 3 مرات، اخرهم بعد قرنين من دخول العرب لمصر او الفتح الاسلامي على حسب اتجاهاتك. المهم ان ده كان سبب المشكله. الدنيا اتطورت والناس عرفت الاتيكيت وفضل الفلاحين زي ما هم في قواقعهم. الاتيكيت ده مش اختراع الخواجات، بس هو تطور الطبيعي لتطور الانسان. من بعد ما كان بياكل بايده ويسلم عليك بقى بيستخدم اداه ياكل بيها، من بعد ما كان بيضرب الباب برجله ويدخل بيتك بقى بيخبط ويستاذن، وهكذا. حق مكتسب انه يعرف عنك كل كبيره وصغيره ويحشر نفسه في ادق تفاصيله. يا كده يا اما هتبقى وحش وخبيث وتنك. لان البيئه الزراعيه زمان كانت البيوت كلها مفتوحه على بعض، وكل الناس عارفه داخليات غيرهم، لانها جماعات منغلقه ضد الجماعات الجديده وضد المحتل، مشتركين في نفس الظلم اللي بيقع عليهم وفي نفس المهنه ونفس المشاكل. بس لما المشاكل دي انتهت فضل الاسلوب مستمر، ومفيش اي احترام للخصوصيه. انت في حالك ماشي واحنا برضو هنبقى في حالك. واهم حاجه كانت عند الفلاح هي ارضه، لانها مصدر رزقه، فكان بيفضل يعلم ابنه الزراعه والفلاحه على انه يدخله مدرسه، والولد يكبر ويسيب الارض، فتتكون عند الابناء نفس عادات وتفكير ابائهم بما فيها من اساطير وخرافات وصح وغلط، وبتتوالى الاجيال وبتصبح النظره للحاشيه، وحياتهم اللي اكيد احسن بكتير من حياه الفلاح الشقيان، نظره تطلع وهدف صعب الوصول له حتى لو في العقل الباطن الجمعي، رغم انكار ده بهدف التمسك بالعادات زي ما قلنا. وبيوصل اول فلاح للحكم من ايام الفراعنه، الفلاح الصعيدي عبد الناصر. عبد الناصر اول مصري يحكم مصر من ايام الفراعنه حرفيا، لان حتى محمد نجيب ابوه سوداني. علشان كده اتجه عبد الناصر الفلاح الصعيدي انه يأمم الاراضي والاموال من الحاشيه ويديها للفلاحين، وخرب الدنيا. بس زي ما قلنا لكل عصر الحاشيه بتاعته، وده حصل لما الضباط ولاد الفلاحين نطوا على الاصول والفلل وبقوا بشوات، وبقوا برضه بيبصوا للفلاحين انهم طبقه ادنى. ولان طول عمر الفلاحين مهملين وما بيتقدم لهمش تعليم كويس ولا رعايه صحيه ولا ثقافيه من الحاشيه او المحتل، فبتصبح عاداتهم دي مع الوقت ما اقولكش فلح فلح يعني. فبتتسع الهويه بين الطرفين، طرف الحاشيه اللي بيروح ناحيه برستيج الخواجات، والطرف الفلاح اللي بيقضي طول اليوم مع حمارته وجاموسته في انسجام غريب. وده خلاه يكتسب عادات جديده في التعامل، ما بين الصوت العالي في الكلام لانه طول الوقت في اماكن مفتوحه وغيرها. لو تلاقي الطرفين لانتهى العالم. بس كان في النص بينهم طبقه او اتنين، الطبقه المتوسطه والطبقه المتوسطه العليا، ودول هم الفلاحين اللي سابوا الارض ودخلوا الوظيفه، ولادهم اتعلموا كويس وبيتطلعوا دايما انهم يطلعوا للطبقه اللي شغالين عند حد شغال
شغال عند حد شغال عند حد من الحاشية. دول اللي كانوا بيستثمروا في ولادهم وتعليمهم، واللي كانوا بيقعدوا مع الحاشية ما تفرقهمش وبيقعدوا مع الفلاحين ما تعرفهمش، الله يرحمهم. انتهوا مع الانفتاح اللي عملوا تاني مصري يحكم مصر من ايام الفراعنة، وبرضه كان فلاح. وده تاريخ كلمة فلاح من اول الفراعنة لحد ما بقت دليل على الرجعية والتخلف الحضاري. بس لو دورت هتلاقي ان المصريين كلهم فلاحين. طبعا كلامنا كله تاريخي، لان دلوقتي الفلاح بيهتم بتعليم ولاده وانهم يواكبوا العصر او معظمهم يعني، غير الهجرات اللي حصلت في الثمانينات للخليج ولسه مستمرة وغيرت من أوضاع وأسلوب ناس كتير بعد امتلاكهم للمادة، الفلوس يعني. والمهم والأكيد إن لو ما بقاش في أي فلاحين في أي بلد فالبلد دي هتموت من الجوع. فشكرا للفلاحين، ويعملوا اللي هم عاوزينه، حتى لو عايزين يروحوا اسكندرية براحتهم. والفلاحين عموما هم أحسن ناس، لأنهم دايما بيعملوا لايك وشير وسبسكرايب. سلام. قناة برتقان، بنجيب المفيد.